النواب المحترمين محمد سمسام، عبد القادر تاتو، أحمد قريق، شتورية الشرقي، فاطمة الكحيل، إدريس وقمني، أمنية الإدريسي الإسماعيلي، عمر محيب، عمر الكردودي، عبد عزيزة، العربي مهيدي، الحسين الرحوية، مصطفى بن الشهلة، عبد اللطيف الجراري، محمد كرافسي، وحسن الودي من الفريق الحركي. فليتفضل أحد السائلين مشكورا. حنا بغينا نقولوا غير الوزيره بسم الله الرحمن الرحيم. السيد الرئيس، سيدات والسادة الوزراء، سيدات والسادة النواب، السيدة الوزيرة، أعادت الهزيمة التي تجرعها المنتخب المغربي لكرة القدم أمام نظيره الغابوني والحصيلة المخيبة للآمال التي حصدها الفريق الوطني للعدو الريفي في بطولة العالم التي نظمت بالأردن إلى الأذهان تردي الوضع الرياضي ببلادنا، سواء على مستوى الرياضات الفردية والرياضات الجماعية، وهو التردي الذي سبق للرسالة الملكية السامية الموجهة إلى المناظرة الوطنية للرياضة أن دقت ناقوس الخطر والحذر بخصوصه. لكن المؤسف في الأمر هو أنه بدل استثمار الإشارات التي تضمنتها هذه الرسالة الكريمة فيما يعيد الاعتبار للرياضة الوطنية، لوحظ أن بلادنا تراجعت في أصناف رياضية كانت للمغرب فيها مكانة ريادية على المستوى العربي والقاري وحتى الدولي. من هذا المنطلق نتساءل عن أسباب تردي الوضع الرياضي وتداعيات الهزائم المتوالية التي تعرفها الرياضة الوطنية على مختلف المستويات، وهل هناك آفاق معينة لتصحيح هذا الوضع؟ وشكرا. شكرا. الكلمة للسيدة الوزيرة. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السيد الرئيس المحترم، السيدات والسادة النواب المحترمون، توجه في البداية بالشكر للسيدات والسادة النواب المحترمين على مختلف تساؤلاتهم التي تفضلتم بطرحها حول أداء المنتخب الوطني لرياضة كرة القدم وكذلك الرياضة بصفة عامة وما آلت إليه في السنوات الأخيرة. وجوابا على تساؤلاتكم بهذا الخصوص أود الإشارة إلى أن أولا الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم وفي ترجمة عملية لمضامين الرسالة الملكية الموجهة خلال المناظرة الوطنية للرياضة في أفق سنة 2020 التي قامت بعقدها وزارة الشباب والرياضة، أسفر عن أولا انتخاب فيما يخص كرة القدم علي فاسي فهري كرئيس بالإجماع لتلك الجامعة، وأكد على أنه سوف يقوم بتسريع وتيرة الإصلاح وطي صفحة الماضي إلى جانب اتخاذ عدد من الإجراءات الهادفة إلى تطوير كرة القدم وتألقها وجعلها تتأهل لمواجهة كل التظاهرات القارية والدولية. هذا ولا بد من الإشارة إلى عقدة برنامج التي تم إبرامها ما بين الحكومة وكذلك الجامعة المذكورة، حيث عرفت كذلك تحقيق عدد من الإنجازات، أذكر منها على سبيل المثال وبعجالة تشييد 7 مراكز تكوين ديال الناشئين، تجهيز 8 ملاعب بالعشب الاصطناعي، دعم أندية المجموعة الوطنية لكرة القدم إلى غيرها. إضافة إلى ذلك سيعرف برنامج تأهيل رياضة ألعاب القوى بدوره إنجاز عدد كبير من المشاريع، من بينها بناء 5 مراكز للتكوين وكذلك أزيد من 16 حلبة مطاطية موزعة على جل تراب المملكة المغربية، بالإضافة إلى عدد من المشاريع التي تهم رياضة ألعاب القوى والتي سوف بدون شك سوف تساعد على التميز والتألق لرياضة ألعاب القوى على الصعيد المحلي قاري ودولي. كما سوف يلي هذه الجامعتين عدد من الجامعات، وذلك عن طريق توقيع اتفاقية شراكة وكذلك عقدة برنامج مع الوزارة الوصية وكذلك الحكومة، خاصة فيما يتعلق بالرياضات الأولمبية. أما بخصوص الإجراءات المتخذة لنهوض بالرياضة الوطنية وجعلها مواكبة للتطورات التي تعرفها مثيلتها على الصعيدين القاري والدولي، فقد قامت وزارة الشباب والرياضة بفتح عدد من الأوراش وأوراش هامة لهذا الغرض، من بينها تنظيم المناظرة الوطنية اللي حضرتوا فيها كذلك يوم 24-25 من شهر أكتوبر من السنة الفارطة، واللي كانت مناسبة لوضع استراتيجية واضحة المعالم في أفق سنة 2020 تهدف إلى تطوير القطاع الحيوي اللي هو قطاع
الرياضة، واللي كانت كتعتمد على 5 دعامات. أولى هو الإطار القانوني، وكذلك توسيع البنية التحتية، وإيجاد التمويل بالنسبة للفرق الوطنية، وجعل الجهة محرك أساسي إلى غير ذلك. وشكرا على الإصغاء. أحد المعقبين في دقيقة و46 ثانية. بالنسبة للسيدة وزيرة الصحة هناك سؤال واحد طلب تأجيله، فهي حرة بالنسبة للنواب البرلمانيين. شكرا سيد الرئيس. السيدة الوزيرة، كنا في الولاية السابقة نطالب بضم الشباب للرياضة باعتبار أن الشباب امتداد ديالو هو الرياضة، والآن عندنا وزيرة ديال الشباب وديال الرياضة ورياضية وبطلة، إلا أنه لا زال هناك خلل على صعيد الميزانية اللي كتعطى لهذه الوزارة، وهي أقل من 1%. فأظن أنه ليست هناك إرادة حقيقية باش نهضوا بالرياضة. ثم هناك عدم تنسيق بين القطاعات المعنية وخصوصا التعليم، حيث أن الرياضة المدرسية لم تعد في خدمة الرياضة المدنية. وأقول بأن السيدة الوزيرة قبل أن تكون بطلة أولمبية كانت بطلة يعني مدرسية. السيدة الوزيرة، وزارتكم هي الوصية على كل المؤسسات الرياضية. نتمنى أن تكون هذه الوصاية قوية في تطبيق القوانين على كل الجامعات دون استثناء. وبهذه المناسبة كنهنئوا الرئيس الجديد ديال الجامعة، وكنتمناو ما تكونش عنده العقدة ديال المدرب الأجنبي. فيما يخص ألعاب القوى، أنتم تعلمون السيدة الوزيرة عن إقالة البطل العالمي كمدير تقني سعيد عويطة بعد 6 أشهر فقط من العمل، وانت كتعرفي على أنه 6 أشهر غير يعني قادر، المدير التقني غير قادر باش يعطي نتائج. هناك كذلك في جامعة ألعاب القوى عدم الاستقرار ديال اللجان والتنظيمات والتخلي على عدد كبير من الأبطال. واخا شدوتي ايوا الغلب الله صافي ما ندير ياك ما كاين حد غير بيناتنا، خلينا نكملوا. ايوا الساده النواب راه باقي عندهم اشغال. اذا نشكر السيده الوزيره